هون ب 23/2/2012. هذا عبارة عن نظام أكل. من أنا وولد كنت أعاني من زيادة الوزن، كنت أعاني من قلة الثقة بالنفس، كنت أعاني من مشاكل نفسية بسبب تنمر علي، بسبب الضغط النفسي اللي أنا كنت فيه. لل 2018 كنت بعدني أعاني من نفس المشكلة. بس بتعرفوا شو تغير من 2018 ل 2025؟ هو مش بس جسمي، جسمي هو شيء البسيط اللي تغير. هو هون كنت علقان بدوامة، كنت من 2012 ل 2018 ضل افشل، عيد وافشل وافشل وافشل، وما خليت شيء غير ما جربه. وكان في قوة خفية سحبتني، وكان في ضغط ما اعرف شو هو. كل ما بلش ب diet، كل ما احط اهداف، كل ما بدي اقول بدي اتمرن، كل ما بدي اقول بدي اشتغل على حالي، كل ما بدي اقول بدي اقرا بكتاب، كل ما بدي اقول بدي اروح امشي، كل ما بدي اقول اعمل شيء يطورني ويبني نسخة افضل مني، ارجع لنفس المطرح وارجع نقطة الصفر. فاكتشفت السر، السر يلي هو مسيطر على 99% من البشر، السر يلي مانعك تعيش مبسوط، السر يلي مانعك تعيش مرتاح ماديا ونفسيا وجسديا وصحيا، هو ذاته اللي كان مسيطر علي. إذا حابب تعرف شو هو هيدا السر وتكسر هاي الشفرة وتنطلق بحياتك وتكون سنة 2026 سنة خير وبركة عليك وتحقق فيها كل الأهداف، فبحب أعزمك على ال master class المجاني يلي فيه قيمة بدها تغير لك حياتك، بتعمل لك نقلة نوعية بحياتك. قبل ال master class حتكون شخص، بعد ال master class حتكون شخص ثاني. اللي عليك تعمل تعلق بكلمة تغيير أو تتواصل معنا على هالرقم ونبعث لك كل التفاصيل.